تقول لي الله ما تكبرش الموضوع يا عم شرف، دي حاجه بتبسطنا. عشان تستوعب يا صديقي الانسان خليني اقول لك ان في عشرينيات القرن اللي فات كان في عالم نفسي اسمه فريدريك سكينر، وده واحد من رواد علم السلوك. سكينر كان عنده سؤال بسيط بس مرعب، وهو ازاي نتحكم في سلوك الكائن الحي. وللاجابه على السؤال ده عمل تجربه اصبحت علامه فارقه في تاريخ علم النفس. سكينر جاب فار صغير وحطه في صندوق مغلق، سماه بعد كده سكينر بوكس. الصندوق ده كان فيه زرار وعاء صغير بينزل منه اكل وفار، والمعادله كانت بسيطه، الفار يضغط على الزرار ينزل اكل، يبقى كل ضغطه بتساوي مكافاه. في البدايه الفار ما كانش فاهم حاجه، بعد شويه بدا يربط بين الضغط والمكافاه، فبقى كل ما يجوع يضغط على الزرار فينزل الاكل. لحد هنا سلوك منطقي ومفهوم. بس سكينر حب ياخد الموضوع لليفل اعلى، وعمل نسخه ثانيه من التجربه، والمره دي غير القواعد. قرر يخلي الاكل بيجي مش كل مره، يعني مره الفار يضغط الزرار يطلع اكل، مره ثانيه لا، مره يضغط 3 مرات فيجيله اكل، مره يضغط 10 مرات وما يجيلوش اكل. وهنا حصل السحر، الفار بدا يضغط الزرار بجنون، ضغط كتير بسرعه بدون توقف، لدرجه انه بقى يضغط 1000 مره في الدقيقه. المفاجاه يا صديقي ان ده كله مش عشان الاكل،